ويا محسن بحق الحسن ويا قديم الإحسان بحق الحسين وبحق التسعة المعصومين من ذرية الحسين. اللهم تقبل منا ما لم يصير واعف عنا الكثير وثبتنا على هذا المسير يا الله. اللهم فرج عن كل مكروه، اللهم سدد دين كل مدين، اللهم اغني كل فقير، اللهم شافي كل مريض يا مشافي يا معافي يا من إذا مرضت فهو يشفي، شافي مرضانا المنظورين مرضى أهل هذا الجمع وذويهم، اللهم شافهم من شفائك داوهم بدوائك يا كريم. اللهم فك قيد كل أسير أسرانا، اللهم ارجعهم سالمين إلى سالمين، قر عين أحبائهم بهم يا رب العالمين. اللهم انصر شيعة أمير المؤمنين في كل مكان، اللهم اجعل كلمة أهل البيت العليا وكلمة الظالمين لهم السفلى، اللهم احفظهم بعينك التي لا تنام وبركنك الذي لا يضام. اللهم احفظ المقدسات من درس العابدين واحفظ زوار الحسين يا كريم يا كريم.